كريشة، كريشة، تعالي قربي. بشكرك انك هون، حقك علي، اعذريني. انا ما قدرت ارجع على الوقت كرمال عيد زواجنا. انا اسف كثير. انت اليوم مانك ولي عهد أمبي كابور، لأنك اليوم رح تكون ملكي ورح تصير إلي أنا وبس. ليكي كيف مرت هالسنة بسرعة، وكيف عم يمرق الوقت معك كمان. أنا وقعت بحبك وما طلعت. بصراحة من لما دخلتي على حياتي كل أيامي تغيرت، كل شي صار أحلى بكتير، حياتي كلها تغيرت. شكراً لك. حتى أنا ما تخيلت أبداً كيف إنك رح تدخل على حياتي وتصير بهالجمال. أنت شخص مميز كتير ديفراج. عن جد؟ أنت كتير حلوة، وأي شيء تاني ما له طعم يا كريشة. كل الأشياء التانية. كريشة؟ ليش لساته مصر يقول اسمه؟ ديفراج. كريشة. ديفراج. كريشة. ديفراج. كريشة أنت حلوة كتير. ديفراج. الطريق مسكر، أنا وين بدي أروح هلا؟ أستاذ ديفراج، ما في شي بيمنعني أوصل لك وخلصك منها. إذا ما كان الطريق الرئيسي رح آخذ الطريق الترابي. ديفراج. كريشة. ديفراج، أنت منيح؟ قلي بس ما أكون عطيته أكثر من اللازم. كان بدي خليه يخفى شوي، قام غاب عن الوعي. ديفراج، أنا عملت كل جهدي لحتى تنجح هاي الخطة.